السلام عليكم. أه على بالكم راني نقرا في لي ديفيرون تيب دي بلونت ميديسينال. لا بلونت لي ديكوفريتها وخرجت عليا وعطيت لكم مع الاول في لي فيديو لي فاتو ابروبو دو فيكوس كاريكا اللي هو يعيطولو تاني سيكومور. لو sycomore. Il y a une autre espèce de plante à fumier, en pollen ou directement en substance hashish. C'est l'ortie. L'ortie, il a des bienfaits de se protéger les probabilités d'avoir le diabète, c'est-à-dire qui est l'ortie. تلاحي الاحتمالات انك تصاب بالسكر لو ديابيت. الفيكيش كاليكا سيكومور فيه واحد لا سوبستانس يعيطولها لاتكس. هداك اللاتكس هي لو ميم لي يخدمو بيه لو كالمون دونتير، ستادير سي لا ميم سوبستانس. تجي في نص العمود لي يرفد لي فيه تجي هاكا. هداك النص لداخل هاديك لا سوبستانس هي اللي تحبس تكالمي لينا تاع لا جونسيف. دونك يخدمو بيه كالمون مونتال. هادي سي ابروبو دو فيكيس كاريكا ولا لو سيكومور. عباكم بلي لو سيكومور هو اللي يخدمو بيه الشما. علاش ما يديروها باش شكون يكالميو لينا تاع الضروس من البكري من وقت الجدود. سيتادير كي تكيف لا فيكيس كاريكا تاني تكالمي لينا تاع لا جونسيف، طيحها بولن ولا تكيفها حشيشال. سيكومور. لورتي il a une autre espèce راني نيتودي فيه، راني نقرا في لورتي. راني باش نوريكم تما باش ما تقولش لورتي راني نقرا فيه. تما بديت البارح ليتيد فيه، طيحتو بولن تكيفتو. هاوريك لورتي سي لا بلونت دو لورتي فيها الحب والحب تاعها، فيها لا فوي هاذيك لا فوي وفيها جذع. هادي لا سوبستانس راني حاب نديكوفريها بصح معنديش ميكروسكوب باسكو الي اوميد، شغل فيها عسل لداخل شغل حليب. هاديك سي كوا لي بيان في تاعها مازال ما قريت عليه، بصح لوختي قريت عليه. هادي لا بلونت لي وريتها لكم دوكا لي فوي و لي بيبيت هادوك ça a plusieurs de bienfaits, c'est-à-dire elle peut guérir plein de maladies. دوك حنا لي راستا صح نحبو لا بلونت لي تكيفها بوب مارلي لا ماري جان. بكري كانوا يعيطولها لا ماريخوانا، فيها سينسيميليا، فيها بزاف بليزيور سورت. بكم بلي بوب مارلي عندو جنان في المروك سبيسيال له. جنان تاع بوب مارلي في المروك سي طوب سكري هادية واسمو ايدن بارك. براف. و ريسامون il y a 2 ans ولاد بوب مارلي بين 3 جوليان داميان وزيغي ستيفان مارلي ولادو دارو اون شونسون لباباهم ديدي زعما هكا اوماج. داميان مارلي قال I love you ماري جان، صادير حنا نفهمو بلي لا ماري جان هي لا بلونت اللي كان يتكيفها بوب مارلي واللي كانوا يعيطولها لا ماريخوانا. دونك لي راستا يحبو كاع يتكيفو هاديك لا بلونت، بصح سي با الي رار. عباكم في لا سويس تاني راهم يكرياو دي شون، زعما دي شون بليزيور سون دو شون هكا شغل اراضي راهم يديرو لا كولتيفاسيون ويقراو عليها. دونك
La jeunesse algérienne ou maghrébine ou africaine en général يحبوا le cannabis ماشي غير حنا même في أوروبا les immigrés des beurs partout dans le monde en Espagne en Amsterdam في اسمو Pays-Bas في la Hollande في la Belgique يحبوا الكنابيس بصح الكنابيس il est pas légal وعلاش باسكو فيه لا THC وهادية لا بوليس عندهم اون سوبستونس يقيسها لك تطلع له الدوغري اللي راك متكيف دونك هادي لو كانابيس il est illégal صح il y a plusieurs sortes de plantes médicinales qui ont des bienfaits. Il n'y a pas que le cannabis. Il y a le cannabis, le chanvre, la weed, l'acide, l'azide. Il y a plusieurs. حبيت نوريكم واحد العفسة برك ثاني ديكوفريتها هاديك اون بلونت كي اللي د لا فامي تاع لا ماريخوانا هادي تلقاها هادي هي اللي الفلوري غادي ال دوفيان اون فلور تلقاها في بون لا فوي هادي لا فامي ديال لا ماريخوانا تشبه لها كلش بصح ما فيهاش بزاف البولان كي طيحها بولان ما فيهاش دونك كاينه هادي فيها واحد العفسه لداخل هادي البيضه سوبستانس بلونش هادي كيما نقولو حنا كيف هاكا غير البيض تما تلاحي الشوك والعفسه السامه هاديك تجيك لي في كيما تاع باركينا دونك كاين بزاف لي يحبو يتكيفو الحشيش باش عقلهم يهرب حنا لا لي راسنا ماشي هكا لي راسنا اون فومي باش نولو كول تما كي نسمعو ريقي ومنا نديرو لي دريدلوك منا شغل لبسة شوكونت هادي لبسة بصح سي لا راستافاري سورتو لي راستامان لي امنو بإيدي سيلاسي سي لو روا كي ديليفر زعما لو بوبل نوار و سي لا كما نقولو حنا نابونيون ولا لوي 14 ولا شارتريز ولا بصح بوشنو تاع لي زافريكان تاع لا بوبولاسيون نوار اون جينيرال تنقص العنصرية ماركيتو بلي في 2021 نقصت العنصرية باسكو صراو دي ريبيليون في امريكان في اوروبا قتلو قاع دوك لي راسيس اللي حاولهم قال لي سلوغون تاعهم راسيس لي ستاتوات بلاف دونك هادي لا بلونت فيها بزاف سوبستانس شيميك qui ont un effet secondaire sur le cerveau, sur la vision, les nerfs de la gencive. Bon. La culture des plantes médicinales, c'est des études. C'est-à-dire il faut avoir un télescope, il faut avoir une machine capsuleuse, je traîne les capsules, ou la technique. Comment faire une tisane, comment la commercialiser. Bon, on est loin de l'injection de la face. C'est juste une gélule, une substance chimique, c'est un liquide ou là. Parce que la substance, méta, la vapeur, tu m'as, ou la tcharbha liquide, ou la tkifa. الدخان هادي كاع صرا لو ميم كاين لي زانجيكسيون في الدم كاين لي جيلول تبلعهم وعباكم لي ميديكامون كاع مخدومين باش بالنبات يديك شغل شي لاباكا زعما هاكا يقولك زعما هنا سي لا تيكسفيريديل زعما هكا ومن بعد فيها باركينان فيها هادي فوطريل فيها شغل يجي ان ديسان شيميك على كل حال كي نديكوفري دي دوطر بلونت ان شاء الله je vous tiens au courant
سينو لا دوزيام شان تاعي لي فيها لا موسيك ريغي سكي فافيك تلقاوها لا ميم كو هادية، ستادير لورو جيبكو. برك هادي لورو جيبكو ستا موان دو، هادي لاشين لي راكم فيها ستا موان ديكسبريمي ان تروك راستا، ان تروك شوكون. لوطر شان لورو جيبكو سي لا ميم، برك فيها واحد 170 180 شونسون قاع تاوعي. بون هذا ما كان، يعطيكم الصحة والسلام عليكم. المرة الجاية نزيدو نتلاقاو ان شاء الله نقصرو في شي جباب. صحيح والسلام عليكم.